تنافس عشاق المنتخب المغربي الصعداء بعد الإعلان الأولي عن آخر تطورات الحالة الصحية للنجم المغربي أشرف حكيمي، الذي أثار قلق الجماهير المغربية والعالمية بعد الإصابة الخطيرة التي تعرض لها في المباراة الأخيرة أمام بايرن ميونخ ضمن منافسات دوري الأبطال. المشهد كان مؤلما للجميع، خصوصا بعدما شوهد حكيمي يغادر الملعب والدموع في عينيه، ما جعل كثيرين يظنون أن إصابته قوية وقد تبعده عن المشاركة في كأس إفريقيا المقبلة. لكن الأخبار التي وردت قبل قليل من مصادر إعلامية موثوقة جاءت لتطمئن الجماهير، وأكدت أن حكيمي تمكن بالفعل من المشي مجددا دون مساعدة، وهو ما يشير إلى أن حالته أقل خطورة مما كان يعتقد في البداية. وأكدت التقارير أن الإصابة ناتجة عن تدخل قوي من لاعب بايرن ميونخ لويس دياز على مستوى الكاحل، لكنها لم تتسبب في أي كسر أو تمزق خطير، بل مجرد ردود قوية تحتاج إلى راحة قصيرة وعلاج طبيعي مكثف، حيث أوصوا الأطباء بمنحه بضعة أيام من الراحة قبل العودة التدريجية إلى التدريبات الخفيفة، وهو ما يعني أن مشاركته في كأس إفريقيا لم تعد مستبعدة إطلاقا، بل مرجحة جدا إذا استمر التعافي على هذا النحو السريع. وتحدثت وسائل الإعلام الفرنسية بإعجاب عن إرادة حكيمي وصلابته، مشيرة إلى أنه رغم الآلام الشديد الذي شعر به إلا أنه أصر على العودة إلى غرفة الملابس على قدميه، وهو ما اعتبره الأطباء إشارة إيجابية للغاية.